كارل العظيم، أغرب أسلحة هتلر التي كادت تقلب مسار الحرب العالمية الثانية. يعتبر امتلاك جيش ما لسلاح بمزايا فريدة أحد عوامل القوة. في الوقت الراهن نتحدث عن صواريخ مضادة للأقمار الصناعية وأخرى عابرة للقارات، وعن طائرات أسرع من الصوت وقنابل نووية وبيولوجية. قبل 80 عام من الآن لم تكن هذه الدلائل في حسبان القوة، فمن يمتلك أكثر وأكبر وأضخم هو الأقوى أو في جانب الأقوياء. لذلك أمر هتلر بصناعة أضخم وأكبر مدفع هاون في التاريخ. يحمل المدفع العديد من الأسماء، ففي ألمانيا كان اسمه كارل العظيم، بينما عرف خارج ألمانيا وتحديدا لدى دول الحلفاء باسم مدفع ثور. قد لا يحتاج الاسم للكثير من الشرح، لكنه كناية عن ضخامة المدفع. وقبل الخوض في هذا الفيديو، تذكر عزيزي المشاهد أن ما نتحدث عنه هو عتاد عسكري لا مثيل له من قبل أو من بعد في تاريخ كل جيوش العالم. مدفع بحجم 4 بنايات من 4 طوابق. الحاجة للمدفع العملاق. كانت الجبهة الفرنسية عصية على هتلر وقواته التي تتوسع في أوروبا مطلع الحرب العالمية الثانية، لكون الفرنسيين أنشأوا عقب الحرب العالمية الأولى ما يعرف باسم خط ماجينو، وهو خط دفاعي شديد التحصين وتتوفر فيه كل مقومات الحماية والدفاع. وفي كل مرة كانت تصطدم القوات الألمانية بخط ماجينو، كانت القوات الفرنسية تكبدها خسائر فادحة في العتاد والأفراد، الأمر الذي أثار استياء هتلر، والذي أمر بتصنيع سلاح يمكنه تدمير تحصينات الفرنسيين والسوفيات دون أن تدخل قواته في مواجهات ومعارك مباشرة. تبنت شركة راين ميتال للصناعات الدفاعية فكرة هتلر، وقامت بوضع المخطط الهيكلي للمدفع، وأشرفت على تصنيعه منذ البداية وحتى وصوله إلى الجبهة عام 1941 ودخوله حيز الخدمة. المواصفات: مدفع هاون ذاتي الدفع بلغ وزنه 124 طنا، وأما أبعاده فقد كانت بطول 11 متر فاصلة 15 وعرض 3 أمتار فاصلة 16 وبارتفاع 4 أمتار فاصلة 38. وكان هذا العملاق يحتاج إلى طاقم مكون من 21 مشغلا عسكريا، ويتم تحميله ونقله على خطوط السكك الحديدية إلى جبهة القتال. بعد ذلك يتم تحريكه ذاتيا بواسطة مجنزرة تعمل بمحرك ديزل بقوة 590 حصان، يستخدم بشكل أساسي في عملية تصويب، وبلغت سرعته القصوى 10 كيلومترات بالساعة بمدى يصل إلى 10 كيلومترات. يستخدم المدفع ذخائر من عيار 600 ملم، يبلغ وزن القذيفة الواحدة 2170 كيلوغرام، وتحوي على رأس متفجر بوزن 289 كيلوغرام، يتم نقلها على دبابات معدلة لحمل القذائف، وهي قادرة على اختراق خرسانة مسلحة بسمك 2.5 متر وبمدى أقصى 4320 مترا. العمليات العسكرية. شارك مدفع كارل في معارك عنيفة بين عامي 1941 و 1945، ونجح في استهداف الحصون السوفيتية بريست-ليتوفسك وسيفاستوبال، وقصف مقاتلي المقاومة البولندية في وارسو، وشارك في معارك بلوغ واستهداف جسر لودندورف، حيث استهدفت ألمانيا سيفاستوبال بنحو 32 قذيفة ثقيلة و50 قذيفة خارقة من مدفعية كارل، كانت كافية لتدمير الدفاعات الساحلية لمكسيم غوركي والتحصينات الحدودية السوفيتية بالقرب من ليفيف. ورغم ذلك نجح السوفييت في الحصول على قذيفة واحدة غير منفجرة لمدفع كارل،
سقطت على أحد التحصينات وتم نقلها جوا إلى موسكو لدراستها. المشاركة الأخرى كانت على أسوار مدينة لينينغراد الروسية في العام 1942، إلا أن المعركة التي كانت تتجهز لها ألمانيا تم إلغاؤها، وبقي المدفع العملاق على الجبهة الروسية. نهاية الخدمة. صنعت ألمانيا 7 مدافع هاون ذاتية الحركة من طراز كارل، أطلق عليهم اسم آدم وإيفا وثور وأودين ولوكي وزيو، وكانت تستنزف الكثير من الجهد والوقت والقوات لتصل إلى مواقعها على جبهة القتال، حتى أن بعض المواقع كانت تتطلب أن تفتح القوات الألمانية معركة برية وجوية لإنشاء خط دفاعي عن المدفع قبل وصوله إلى الموقع الذي سيعمل منه. إلى جانب ذلك كله، كان دخول المدفع إلى خطوط التماس أو الاقتراب منها يجعله هدفاً سهل المنال لطائرات الحلفاء، وخلفت الغارات الجوية التي استهدفت المدافع العملاقة آلاف القتلى من القوات الألمانية وأضرار جسيمة في المدافع أو السكة الحديدية الخاصة بهم، وكانت عمليات الصيانة أيضاً تستنزف الوقت والجهد والأموال. وعندما بدأت القوات الألمانية تنحسر وتتراجع، أمر هتلر بتفكيك المدافع المتبقية وتدميرها خشية أن تقع في حوزة الحلفاء، إلا أن أحد هذه المدافع العملاقة بالفعل قد وقع في يد السوفيات وتم وضعه في متحف كوبينكا تانك بموسكو. وأنت عزيزي المشاهد، ما رأيك بمشروع كارل العظيم؟ وما هو اسم أضخم مدفع تعرفه؟